كشفت شام الذهبي ابنة الفنانة أصالة عن تاتو جديد يحمل اسم والدتها على ظهرها، وذلك عبر حسابها على انستجرام. ونشرت شام مقطع فيديو على أنغام أغنية والدتها الورد البلدي، وكشفت خلالها عن تاتو باسم أصالة، وعلقت بالعربي اللي ما شافش العربي يبقى لا عاش ولا شاف. وحاز الفيديو على إعجاب جمهورها، وعلق على الفيديو: أصالة محظوظة بأولادها، يجنن اسم صولة، عسل والله، عيد مبارك، سرتي أحلى يا شام، وإلى غير آخره. وشاركت الفنانة أصالة مؤخرا بغناء عدد من تترات مسلسلات رمضان هذا العام، منها أغنية أصحاب الأرض، تتر مسلسل مليحة، إلى جانب تتر مسلسل نعمة الأفوكاتو، بطولة الفنانة مي عمر. وحرصت أصالة على تهنئة متابعيها بعيد الفطر، ونشرت عبر حسابها على انستجرام وعلقت: كل عام وأنتم بخير، عيد فطر سعيد. يذكر أن آخر مشاركة لأصالة كانت أغنية سبب فرحتي بمناسبة عيد الحب، وشاركها على طريقة الديوب مع الفنان أحمد سعد.